مرحبا. اليوم حاب أحكي عن موضوع كتير مهم، وهو موضوع المعتقلين. أتفهم أنه ذوي المعتقلين بيأملوا أنه يلاقي سجن جديد أو سجن سري بمكان ما في معتقلينهم وفي المغيبين عنهم، ولكن المعطيات على الأرض ومعرفتنا بنظام الأسد اللي لا يمكن أنه يخلي 100,000 أو أكثر من المعتقلين عنده يطعميهم ويشربهم ويعمل لهم طوابع ليضلوا عايشين، إلا إذا له مصلحة، والمصلحة هي مع عدد قليل من المعتقلين اللي بيقدر يستفاد منهم، أما الباقي فلهيك لازم نفهم كلنا ونعرف إنه المغيبين قسرا 100,000 شخص، الموثقين وقدهم غير موثقين ماتوا. نظام الأسد قتلون. بعرف إنه هذا الكلام صعب، صعب حدا يسمعه، صعب أصلا إني أحكي، بس لازم ينحكى، لازم ينحكى. بعرف إنكم خسرتوا كتير من أهلكم وأحبابكم وأصدقائكم، وأنا كمان خسرت كتير من أهلي وأصدقائي وأحبابي، ما بعرف مصير عدد كبير منهم، بس لازم نستوعب ولازم نفهم إنه 100,000 المغيبين قسرا ماتوا، قتلهم المجرم بشار الأسد وعصابته. شكرا.